وائل جمعة حتى بعد ما انتهى المباراة يا جماعة حالف يمين طلاق انه اللقطة دي ضربة جزاء لسلتا فيكو. والله تقول الناس ديل دافعين لين قروش. يعني انت كمدافع، كلاعب مدافع، يعني لعبت اكتر من 20 سنة في الاهلي وفي المنتخب، على الاقل تعرف الاحتكاك ده كيف. يعني انت لو مهاجم ما بنقول لك ما بتعرف الاحتكاكات، لكن انت مدافع على الاقل تعرف انه اللقطة دي ما ركلة جزاء. يعني انت لا لاعب نافع لا محلل نافع، يعني انت ما نافع في كل شيء. والله يا داب اتاكدت، انا ما عارف وائل جمعه بيشجع منو، لكن اتاكدت تماما انه الزول ده بيشجع ريال مدريد، معروف واضحة. يعني والله يعني ظاهر الدموع في قلبك، يعني ما فضل الا تبكي بس بعيونك بس. الزول ده بيبكي حتى بعد نهاية المباراة، بيبكي انه اللقطة دي ضربه جزاء ضربه جزاء. يعني خلاص فاتت المباراة، انتهت و90 دقيقة. طيب انت المباراة اللي فاتت كان وين؟ وكنت ليفاندوسكي اصلا الهدف بتاعه ما في ال offside، وكنت الحكم صفر انه offside، وين كنت في القرار ده؟